السلام عليكم، صباح الخير عليكم. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بوصفه جديده نشاركها معكم، غدايا عادي غادي نشاركو معكم. غادي نديرو ساندويتش ديال تورتيه او تورتيلا بصدر ديال لادانت. فقلت نشاركو معكم. هي وصفه سهله، يعني تقدر تديروها الغداء، تقدروا ديروها العشاء. المهم اللي حرفات ليه بغى يدير شي شهيوه ولا بغى يدير شي حاجه سريعه ما تاخذليش بزاف ديال الوقت، فيدير تورتيلا. بالنسبه اليوم انا غادي ندير صدر ديال لادانت. تقدروا ديروا صدر الدجاج او كفته او غير الطون، المهم على حسب كل واحد واشنو كيعجبو او لا اشنو متوفر عنده. بالنسبه للمقادير، دابا غادي نشرملو هاد الصدر. قطعته هكا طريفات صغار بحال هكا، ما تبغيش عاوتاني نقطعو صغيور بزاف باش ما يبقى يطيح من الساندويتش هكا، بعدا كيشد في راسو. غادي نشرملو دابا وغنخليه تقريبا واحد ساعه ساعتين، قد اللي خليناه راه مزيان، قد اللي ترقد في هاد الشرموله راه مزيان. وبالنسبه للمقادير، عندنا هنايا قزبر يابس، عندنا خرقوم بلدي، شويه ديال البزار، عندنا لا موطارد حبيبات الا كاين، الا ما كاينش تقدروا ديروا موطارد عادي. عندنا صويا صوص او صوص صوجا، شويه زيت بلديه، وعندي هنايا البصله بودر، وعندي الثومه حتى هي بودر، سميد الثومه. بالنسبه للناس اللي كتعجبهم المذاق ديال الثومه ما عندهمش مشكل انهم يديروا ثومه هكاك خضراء، فديروها معليش. اما انا ما تعجبنيش بحال الساندويتش يكون فيه المذاق ديال الثومه شويه تيكون مجهد، فكنفضل ندير غير هاد الثومه هذه اليابسه. يلا ندوز ندير هاد المقادير ونرجع لكم من بعد. صافي، ها هي شرملنا دوك الطريفات ديال لادانت اللي عندنا او ديال صدر الدجاج على حسب كل واحد شنو غادي يدير. غادي نغطيوه بواحد البلاستيك الغذائي ونخليوه واحد ساعتين هكاك حتى 3 سوايع، ماشي مشكل، قد اللي بقى راه مزيان. عاد كنطيبو كنحطوه في الثلاجه بطبيعه الحال باش كيتشرب ديك الترقيده مزيان. بالنسبه للملحه راه ما درتهاش، كي شفتوا ما ذكرتهاش لكم، ما درتهاش لان هذيك صوص صوجا كتكون مالحه بزاف. وعاد انا عصرت شي قطرات ديال الحامض على هذاك اللحم قبل ما نبدا التصوير، كنت عصرت عليه الحامض ونسيت ما ذكرتها، ولكن راه صوص الصويا كافيه انها كتملحو بزاف كاع، ماشي غير بشويه. يلا نخليكم حتى نرجع لكم من بعد. دابا غادي ندوزو باش نطيبو هذاك كان هذاك الصفر حتى بدا ندير فيها الماء من تحت. دابا طبقت السمره ولا شي حاجه. المهم غادي نديرو زبيته بلديه، مغاديش يبان لكم ولكن ما عندي ما ندير، غادي تصبروا عليا حتى نشري التريبي. درنا شي زبيته بلديه ومن بعد نديرو هذاك قلت لكم درنا زبيته بلديه، جبت هذاك اللادان اللي ديجا خليتو يطرقد، قلت لكم تقريبا واحد 3 ديال السوايع. المهم هو ساعه كافيه غير ولي باش ما خليتو راه مزيان. من بعد غادي نديرو معاه الفلفله ملونه، اي فلفله عندكم كتزيدوها معاه، طيب معاه اللي كيعجبو الفلفله بالحق، الا كتعجبوش ما يديرهاش. انا كتعجبني الفلفله في الساندويتش، خصوصا تكون طايبه كتعجبني. غادي نحاول ننزل لكم التليفون باش تشوفوا كامله. صافي قلت لكم راه درت غير شويه زويته بلديه، ما درتش بزاف. كنديروش بصله،
بغى يديرها يديرها اختياريه. صافي كنضيفو دابا هاد الفلافل. انا عندي مكونجلي قدامها بواحد اليد. تشوفوا داكشي كيطير في السما. غادي نحاول نحرك مزيان، من بعد كنغطي عليه ونقص عليه العافيه باش انه يطلق الماء ديالو ويطيب في الماء ديالو، ما يحتاجش نضيفو لا مرقه لا والو. قلت لكم راه ساهل، ما تياخذش بزاف ديال الوقت. تقدروا بحال هكا هاد الدجاج اولا العدد توجدوه من الليل وتخلوه في الثلاجه حتى لوقيته الغدا، بحال الناس اللي خدامين ولا هذا تيجيو من الخدمه اولا في العشيه ثاني تيجيو من الخدمه ديالهم بغاو يتعشاو، وكديريه دغيا دغيا تشحر، كتعمري به هذاك الخبز ديال التورتيلا. صافي ها هي عشيوه زويونه كترفقيها مع شليضه ولا مع اللي بغيتي فريت ولا اللي كاين اللي يتوفر. صافي دابا حركنا مزيان. كنشوفوا كاع هنا كتشوفوني التليفون. غادي نغطي عليه ونخليه باش يطلق الماء ديالو ونخليه حتى يطيب على خاطرو. وكيف قلت لكم راني نقصت عليه العافيه. هانتوما كيف قلت لكم راه طلق الماء بزاف. ودابا غادي نجهد عليه باش يتحرق داك الماء، باش زعما ينشف الماء. علاش؟ حيت لادان شويه قاصح، كيبغي شويه الماء يطيب فيه. داكشي علاش من الاحسن تنقصوا عليه العافيه وتغطيو عليه وتخليوه حتى يطلق الماء ديالو باش يطيب فيه، باش ما تاني كيف قلت لكم ما تزيدوش الماء باش ما يبسال. اما الدجاج دغيا كيطيب، كتشحروه دغيا دغيا. الا دان حيت هو شويه كيكون قاصح باش يجيكم مرطب، من الاحسن تنقصوا عليه حتى يطلق الماء ديالو، وديك الساعات كتجهدوا عليه العافيه وكينشف. صافي هادشي اللي كاين، يعني راه سريع دغيا دغيا. غير باش نصورو كياخذ لينا وقت طويله باش تصور، حط لي زانغريديون دير هادي حط هادي. اما الا كنتي كطيب عادي بلا تصوير راه دغيا دغيا ما تياخذش بزاف ديال الوقت. وصافي دابا غادي نجمعوا الساندويتش ديالنا. هذا الخبز ديال التورتيه انا خديته واجد، تقدروا تصايبوا في الدار، راه كاين بزاف الوصفات في يوتيوب تيوريو الطريقه زعما سهله كيفاش كيتصايب. بالنسبه لي صوص انا عندي الجيريان كيتشوب هو اللي غادي ندير. وها هو الحشو ديالنا خليناه تبرد، ما ديروش هو سخون لان غادي يقطع لكم الخبز. بالنسبه للفرomاج اي فرomاج عندكم، اي فرomاج. انا درت موتزاريلا زعما وفرomاج ديال ساندويتش. تقدروا ديروا اي فرomاج، تقدروا تنوعوا في بزاف ديال لي فرomاج على حسب عشاق الفرomاج بحالي. انا هادو لي جوج اللي متوفرين عندي درتهم. كاين فرماج حمر ديروه، كاين فرماج الدهن ديروه عوض لي صوص مثلا، اولا تخلطوه نيت هو مع لي صوص، المهم على حسب. عاوتاني واحد الحاجه اخرى، واحد الاضافه اخرى تقدروا ديروها هو الخس. كتشدوا الخس تغسلوه وتقطعوه رقيق وكتخلطوه معاه. انا ما عنديش اليوم، غنكتفي بهذا الشيء اللي عندي. كيف قلت لكم راه اللي عندنا كنكتفيو به وكنقضيو به الغرض، واكيد راه كتكون حاجه زوينه وجديده. صافي منين غادي نديرو، منين غادي نجمع هذا الساندويتش غادي نديرو في الاله ديال البانيني. كاين واحد الطريقه اخرى تقدروا ديروا في الاله ديال البانيني بهذه الطريقه اللي غنوريكم دابا. وملي تحيدوه منها كديروا الفرماج من الفوق، بحال الا عندكم شيدر ولا بزاف الشيدر زوين كيعطي واحد المذاق وواحد المذاق زوين زعما. كتديروه فوق من الساندويتشات وكتدخلوه الفران غير واحد من با دقيقه غير باش يذوب داك الفرماج وتخرجوه، كيجي رائع بزاف. هادشي في حاله الا كنتو باغيين ديروا هاد الطريقه وتفننوا كثر كيف قلت لكم اللي كيعجبهم اللي كيعجبهم الفرماج بزاف. بالنسبه لي صوص تقدروا ديروا اي صوص بغيتو، اي صوص كتعجبكم، اندلسي، باربيكيو،
الجيريان ماروكان، تخلطوا غير مايونيز وكيتشوب، اي صوص كتعجبكم تقدروا ديروها. انا كتعجبني صوص الجيريان، وغنزيد معاه شويه ديال الكيتشوب. صافي هادشي اللي كاين. يلا نبدا الخدمه وانا معكم. هانتوما دابا درت لاصوص الجيريان هي اللي غندير بوحدها، مغاديش ندير كيتشوب. انا غير وريتكم زعما انكم تقدروا تخلطوا جوج ديال لي صوص، ماشي مشكل. انا بالنسبه لي درت هنا في الجنب، تقدروا ديروا في الوسط وديروا على شكل طاكوس كما بغيتوا. تقدروا تزيدوا معاه الفريت اللي يعجبكم. انا الطريقه كتعجبني هكا. غادي نضيف شويه ديال الموتزا، ومن بعد ندير ساندويتش، فرماج ديال ساندويتش. كيف قلت كاين الخص غادي تزيدوه، ما كاينش صافي كتكتفيو هكا. وغادي نسدو الوراب ديالنا ولا الساندويتش ديالنا بهذه الطريقه هذه، ونحطوه في الاله ديال البانيني. غادي نشوف نقدر نهزو بواحد اليد، لا صعيب، نعاود نرجع لكم. صافي هكا تيكون الساندويتش ديالنا. كنضغطوه باش يلصق بداك الفرماج اللي درنا. كنخليوه حتى يكون هكا يتحمر، ما يطيب داك الخبز يتحمر بهذه الطريقه. وصافي هادشي اللي كاين. في الاخير هكا قدمت الطبق ديالنا مع شويه ديال الفريت، مطيشه، الزيتون، داكشي بسيط جدا. وهنايا درت الخيسو والليمون. كيف قلت لكم تقدروا ترافقوا لي ساندويتش مع اي حاجه، اي سلطه اللي كان متوفر عندكم تقدروا ديروه. صافي حتى هنايا غادي نقول لكم السلام عليكم، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.